So, coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة ديالي Language with Camelia. So, نقدم لكم راسي first of all. اول حاجه غادي نبداو بها اليوم هي ان انا سميتي كاميليا، بغيت نساعدكم ونساعد جميع الناس اللي باغيين يتعلموا اللغه الانجليزيه. دونك كيف ما كتعرفوا فابور على قناتي باليوتيوب. دونك اول حاجه غادي نبداو بها اليوم هي غادي نعرفوا لي باز ديال لونجلي. دونك ملي كتبغي تلاقى مع شي واحد ولا ملي كتبغي تهضر مع شي واحد، دونك لي باز ولا لي فراز خصك ديجا تكون عارف دو باز واللي هما غادي يكونوا ساهلين باش تعرفوا. سو غادي نبداو ان شاء الله ونبداو باول حاجه ملي كتبغي تعرف ولا رونكونطري كلكان. دونك اول حاجه كتبدا بها هي هلو هي السلام. كتقدم راسك اول حاجه غادي دير. دونك اي حاجه اي بلاصه مشيتي لها في العالم كيهضروا بالانجلي بالانجليش. سو اول حاجه غادي دير غتقدم راسك، غادي تقول لهم hello my name is، وغادي تقول your name I have، غادي تقول الايج ديالك years old، وغادي تبدا تقدم راسك. اول حاجه غادي نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب كيف ما كيبان لكم هنايا. غادي نبداو باول حاجه اللي هي hello اللي كيف ما كيبان لكم هي السلام بالفرنسي اللي هي bonjour. ثاني حاجه اللي غادي نبداو بها my name is، الاسم ديالي انا سميتي، ولا en français je m'appelle. so my name is باللغه العربيه اللي هي اسمي، باللغه الفرنسيه هي je m'appelle. ثالث حاجه غادي نبداو بها هي العمر ديالك. I have بحال دابا انا عطاو اي age بالانجليش I have 13 years old. so I have X years old. هاد الاكس كنعني بها الايج اللي هو العمر بين قوسين السن ديالك. هادي I have 13 years old. هنايا غادي تلقى هي باللغه العربيه هي عمري X. en français غادي تكون جي، وغادي دير لاج ديالك هنايا غادي تكون سنه. هادو هما لي باز اللي غادي نمشي هادو ماشي كاملين لي باز، هادو هما ثلاثه المراحل الاساسيه اللي خصك تكون ديجا عارفها في انجليش. نسيت واحد الحاجه هي how are you، كيف حالك. how are you باللغه العربيه كيف حالك، باللغه الفرنسيه comment allez-vous. ملي غتقدم راسك وغادي تقول hello my name، بحال انا قد نعطيكم واحد المقدمه خفيفه على راسي. hello my name is Camelia. I have 13 years old. I have 13 years old. كيفما نقدروا نقولوا ملي غادي تقول بحال هكا، ولا ملي شي واحد غادي يقدم لك راسو بالانجلي غادي تجاوبوا بواحد الحاجه اللي هي تشرفت معرفتك بالانجلي هي nice to meet you، بالفرنسي heureux de vous rencontrer. nice to meet you. غادي نحاول ما امكن اني ما نطولش لكم في هذا الفيديو، نديرو غير لي باز اللي خصكم تكونوا عارفينهم في لونجلي اللي غادي نقسمها على بليزيور بارتي، على مجموعه من الاجزاء. دونك هنايا غادي تكون هذه هي اهم فقره، هي الفقره الاولى ديالنا اللي هي ملي كتلاقى مع شي واحد ولا رونكونطري كيلكان. هيا نكتب لكم هنايا ونخلي لكم الوقت فين تسكرينيو الصفحه. ها هي ورقه باكملها.
انا خلي لكم وقت انكم تصوروها وندوزو البارتي الثانيه معكم. لا بارتي الثانيه ديال الدرس اليوم اللي هي ملي كنبغيو نطلبوا المساعده، بحال مثلا انت غادي تكون غادي في الطريق ولا غادي تكون غادي لان رونديفو اتلفتي على الطريق وبغيتي شي واحد يساعدك وكون باغازار ديك البلاد كيهضروا غير فيرست لانجويج اللي هي الانجليش. اول حاجه غادي تبدا بها هي ابري بريزونطاسيون، ابري لي مو اللي غادي تكون عارف غادي تبدا بهلو هاو ار يو. وصل الجمله الثالثه عفوا اللي هي غادي تقول لي can you help me. can you help me هي واش يمكن لك تساعدني، ولا بالفرنسي pouvez-vous m'aider. دونك can you help me غادي تكون هي هذه هي الجمله اللي غادي تكون تقدر انك تسولها وعاد دوز السكند بارت اللي هي تسولو اشنو يمكن لي اشنو غادي يساعدك فاش. الجمله الثانيه اللي تقدر تستعملها الا قدرت ما قدرتش على هذه هي I need help. so I need help هي انا محتاج للمساعده، j'ai besoin d'aide. دونك غادي نكتب لكم حتى هنا باش تنوطيوها عندكم. انا غادي نكتب لكم باللغه العربيه حيت انا خطأت. الجمله الثالثه اللي يمكن لك تستعملها في طلب المساعده اللي هي I don't know the way. I don't know the way هي ما عرفتش الطريق، je ne connais pas le chemin. دونك بحال مثلا نعطيكم مثال، انت غادي لا سال دو سبور، الرياضه قاعه الرياضه اللي كتريني فيها نتايا فهمتي. دونك غادي تقولي hello how are you please can you help me. غايقول لك yes of course what I can help you. غادي تقول لي I don't know the way of my gym. so ملي غادي تقول لي هاد الجمله غادي تحاول تعطيه نعت ولا شي حاجه معروفه حتى الجيم ديالك حتى قاعه الرياضه ديالك باش هو يقدر يعاونك ويقدر ينعت لك مزيان. دونك الجمله الثالثه اللي غادي تقدر تستعملها في دوموندي دو ليد هي I don't know the way. كيف ما قلت لكم هي انني ما عرفتش الطريق ولا je ne connais pas le chemin. دونك غنكتبها لكم هنا باش تنوطيوها عندكم. واخر جمله ماشي اخر مي انا كنبغي نعطيكم داكشي قليل باش تركزوا على الفوكابولري ولا الفوكابولير ديالكم باش يكون عندكم فوكابولير اللي هو صحيح في اي وضع ما وتقدروا تستعملوا بلا ما نكثر لكم. دونك اخر جمله اللي هي I'm lost هي انني تلفت je suis perdu. دونك تلفت مثلا ميم موقف اللي انت طايح فيه ولا طايحه فيه نفس الموقف غادي تكون تالف على الطريق ديالك وغادي تقول لي hello how are you can you help me. غايقول لك yes of course what can I help you. غادي تقول لي I'm lost je suis perdu ما عرفتش الطريق ديالي وغادي تعطيه النعت ديالك. هذاك الشيء غادي ندوزو ليه في الفيديو الثاني من هاد في القناه ديالي بيان سور. دونك هنا غادي تقول لي I'm lost.
نقول لكم هنايا I am lost هي je suis perdu. كيف ما كيبان لكم هنايا هادو هما 4 ديال الاشياء اللي يمكن لكم تعرفوهم في طلب المساعده ولا ديموندي دو ليد الا شي نهار وقعتو في تلفتوا على البلاصه كيف ما قلتي كتلفوا على المكان اللي نتوما غاديين ليه وتقدروا تلقاو هاد السجستشن اللي عاطينيكم ولا هاد السنتنس اللي عطاكم انا باش تقدروا تستعملوهم. وكيف ما كيبان لكم بلا قصيره ماشي طوال ما فيهمش شي فيرب ولا adverb صعيب ولا شي حاجه دونك شي حاجه اللي هنايا بازيك. كيف ما قلت بلي لا بارتي شويه غادي لا بارتي 3 غادي تكون كتهضر على لو ريميرسيمون و لي زيكسكوز. كيف ما كنقول لكم نمشيو الموقف اللي كنتي تحتي فيه في البارتي 2 اللي قلت لكم اللي هي غادي تكون دوموندي دو ليد. من بعد ما السيد ولا السيده اللي قدامك عطاتك وساعدتك على فين تلقى المكان اللي انت غادي ليه بيان سور خاصك تشكرها وغادي تقول لها thank you هي شكرا اللي هي merci en français thank you. نرجع كيف ما قلنا باللي thank you هي شكرا اللي هي merci. كاينه encore une autre proposition le suggestion اللي غادي نعطيكم اللي هي thank you so much هي شكرا جزيلا اللي هي merci beaucoup. دونك هنايا thank you so much merci beaucoup. كاينه encore une proposition اللي غادي تقول هي كاينين 3 بروبوزيسيون اللي هاد المره ما كتكونش ضمن لو ريميرسيمون اللي كيف ما ضمن الشكر وانما كتكون ضمن لي زيكسكوز الاعذار. لي زيكسكوز الاعذار اللي هي مثلا انت هو مدير تاع شركه وجا عندك واحد باغي كيطلب عمل وجا بوغ ان انتريتيون دامبوش كيف ما كنقولوا وانت تعطلتي بواحد 10 دقائق ولا ربع ساعه ماكسيموم اي بيان سور باش تعتذر منه وغادي تقولي sorry to keep you waiting اسمح لي حيت خليتك تستنى désolé de t'avoir fait attendre. دونك هنايا sorry to keep you سمحوا لي هنا غادي نكتبها بالعربيه حيت ما غاديش يجي بنفس المعنى بالعربيه غنكتبها بالفرنسي. اللي غادي تكون قبل اخر بروبوزيسيون اللي غادي نقدم لكم وتا هي غادي تكون ضمن الاعذار ولا لي زيكسكوز اللي هي sorry for the delay pardon pour le retard اسمح لي على التاخير. دونك غادي تكون هي هادي. واخر بروبوزيسيون اللي غادي نقدر في هاد لا بارتي درت لكم 5 ديال لي بروبوزيسيون علاش حيت مقسمه لجوج الاجزاء كاين لو ريميرسيمون كاين ليكسكوز ولا الشكر والاعذار. اخر حاجه اللي غادي تكون هي مثلا كيف ما قلت لكم نرجعوا لنفس الموقف انك مدير شركه وجا عندك سيد باش يطلب منك العمل اونتريتيان دامبوش وتعطلتي كتعيط للسكرتير ديالك كتقول لها ستوري ام ليت ديزولي جو سو اون ريتار اسمح لي غادي اعتذر انني غادي نتاخر شويه. هنايا دونك هادو هما لي 3 بارتي كيف ما اليوم سينا هاد لا بارتي نخليكم باش تسكريني ولا بغيتو و نخلي هادو هما لي 3 بارتي درنا. الفيرست بارت هي rencontrer quelqu'un second part اللي هي demander de l'aide the last part اللي هي remerciement les excuses.